والسلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا معاكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم اليوم. يعني بيوم جديد رجعنا لكم. طبعا الشباب خلف الكواليس جبنا طيور حب، زين شو اسمهن قاعد يبيضن. بس شوي واحاول لكم على المحمية الثانية. طيور حب ما شاء الله تارسات المحمية. هذا أليف طبعا، أليف طبعا شباب. يعني اكو فار هنا، يعني هنا مرات يسوون هنا، بس قالوا لي شو احط لهن على مود بعد ما يجون. شو اخلي سم؟ حطينا لهن سم ماكو. هاي وحده شباب ما سمنان رجعها بمكان. شو احط لهن سم ماكو، ما ياكلن. شو نحط؟ ما حتى لزقات. وعلي اتذكر البارحة هنا ناور لكم خيره. جاي شو اسمه اكض شو اسمه الموبايل، جاي اصور شباب، طلعت بوجهي. يعني ما ادري، عجيب غريب، وين يبيضن ما تدري. طبعا شباب تعالوا. الله اكبر. طبعا زين هاي طبعا ما بيها شباب، ما بيها بيض. هاي بيها ما بيها، هاي ما بيها، هاي ما بيها. بسم الله، اللهم صل على محمد. هذا طبعا شباب كبير، طبعا عمره كبير والله. هاي بيضة ماكو، بس بيضة. هاي بيها ثلاث بيضات اعتقد، هي ذن ثلاثة، لا واحدة، استغفر الله، واحدة مفاكسة. هاي ما بي. طبعا شباب بعض الأحيان يعني ميتات، نلقى طيور حب ميتات، ليش ما أدري. إذا عندكم يعني تفسير لهذا الموضوع قولوا لي. هاي هسه ميتات من الحر، هاي قدامكم ما بي شي. ذنيك السمنانات يلعبن شباب. طبعا اصعد للمحمية وارجع لكم شباب. صعدنا فوق، كنا مشغلين هاي طبعا شباب، ابوي استوى شغلها. هاي عندكم طيور شباب، لان طيور ما مخرجات مال المحمية. اللي يريد الزوج مصلاويات هن، اللي يريد الزوج ب25 وعلى راسه خليه. هاي طبعا قدامكم شباب بيوت نافوراي. طبعا باعوا شباب قاعد خالص الجو. جن السمنانات جايبات شباب. طبعا هاي قدامكم جايبات، هذا واحد وذاك واحد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. شباب اكتبوا لي بالتعليقات ليش الفناجس ما قاعد يطبون بالبيت، ليش ما ادري، صابن ما في ذي. هاي فخات الثنين، هذا قايس مال الحرارة طبعا شباب. هاي الفناجس، وهذا الجاوة يمهن، ذاك الجاوة ما ينشافين على القفا، هذاك باعوا راح طار. طبعا اعتذر شباب على القطعة. طبعا هذا طير مكعكل مصلاوي، اللي حاب يشتري يكتب بالتعليقات. طبعا شباب هذا زوج golden، هذا واحد، اوكي شباب، هذا واحد وهذاك الثاني نثية وفحل. يعني تريد تسأل عليهن جاوب بالتعليقات وتعال خاص. يلا شباب وصلنا نهاية الفيديو، أتمنى عجبكم، لا تنسون ال like والاشتراك، ومع السلامة.